مرحبا بكم الولاد في فيديو جديد. فيديو متاع اليوم شباب باش نكملوا كالعاده في التحدي متاعنا. الاوبجيكتيف متاعنا ان نوصلوا بون 10,000. باش نحطوا اوبجيكتيف كان تحبوا نزيدوا عادي ما يقلقنيش، سينو باش نكملوا خويا اليوم. التحدي متاعنا نبداو كيفاش تحلوا كونت. نوريكم قداش عملنا تيرن اوفر البارح بركه، نهار البارح بركه. اللي مازال ما تفرجش في الفيديو متاع البارح، راني فيديو متاع البارح برجوليه اكثر فيديو كارثي، اكثر فيديو كارثي. قريب نخسر فيه فلوسي بالانس متاعي الكل. معناها استعملت برشا مرات فلوس كبيره، استعملت 500 دولار، استعملت 3000 دولار برشا مرات، واستعملت البالانس اللي عندي الكل بريسك استعملتها. دونك هذاك اللي واش عملت تيرن اوفر طياره على الاخر. اما زاد رجعت فلوسي الكل بقدره ربي، لكن هو ريسك. نحبك تمشي تتفرج فيها وكستة دقائق او اخر فيديو هذا 6 دقائق بالرسمي يفيدك على الاخر، خاطر في اكسبيرينس اول مره نعملوها في القناه. سينو عندنا 12 مور لينك لهنا. اليوم الاولاني هذا نتاع البوكت اوبشن لوفيسيال، تزع على كونتينيو تو ديستنيشن هكايا، تخرج من هنا ما تقعدش تتداول لنا، خاطر هذا الكل راهو ما يتسمش الكونت الحقيقي نتاعك والسوق الحقيقي. كونت ديمو لكنها ماهيش في السوق الحقيقي زاده. لازمك تحل كونت، تزعل ريجسترمون، تحط الايميل نتاعك مود باس نتاعك، توافق على الشروط، تزعل ساين اب. ما تحبش تعدى بهذا الكل، تسبلمون تكونكتي يا بالفيسبوك يا بالجوجل اللي يساعدك، وهكا تكون حليت كونت. بعد ما تحل كونت خويا كيما قاعد تشوف هذه ايميل من عند البوكت اوبشن ديلي ايميل. هذا يجيك ديلي ايميل كي تبدا انت حل الكونت في البوكت اوبشن. لهنا يجيك الربح نتاعك والخساره نتاعك والتيرن اوفر نتاعك كل يوم، يوم بيوم كيما قاعد تشوف. ريبورتينج بيريود 25/7/2026 اللي هو البارح. عندك لهنا كما قاعد تشوف البالانس نتاعي وصلت 9144. نمبر اوف تريد اوردر 25. الكورنسي نتاعي دولار. التيرن اوفر هاك تريدينج تيرن اوفر 21,000 دولار، 21,800 بريسك 22,000. تريدينج بروفيت 700 دولار. ربحت على 8,000 نتاعي 700 دولار، لكن ما ربحتهاش بالسهل. والله العلي العظيم فيلم رعب. ننصحك انك تمشي تتفرج في الفيديو، نجم تريشارجي ستاتستيك متاعك كامله، فهمت؟ سينو يلا نبداو في التحدي متاعنا. باهي كما قاعدين تشوفوا قدامكم لهنا البريود متاعنا داون زيكزاك، عطينا داون. موفينج افرج متقاطع لهنا. عندنا شمعه متاع اب ينجم يصير الاب، لكن نثبتوا لهنا الاوسيليتر ستاتستيك الوحيد اللي عطينا اب. الام سي دي عطينا داون. دونك لهنا باش نتبعوا الاكثريه عندنا 3/1، معناها مش الاربعه صحاح، مش الاربعه مع بعضهم عطينا داون، لكن عندنا 3 عطينا داون. زيكزاك الموفينج افرج الاوسيليتر ستاتستيك والام سي دي عكسهم. نمشيو على الموفينج افرج، نمشيو يا ربي على 3، نمشيو على الاكثريه. دونك نحطوا لهنا 30 دولار على الداون. خسرت حطوا 90 دولار على الداون. ربحت نرجعوا ل 30 دولار على الداون. سافا نزيدوا 30 واحدة أخرى على الداون. ربحت أوكي، نزيدوا 30 واحدة أخرى ميسالش على الداون. رجعت نفسها، نعاودوا 30 على الداون. ظهر لي الصفقة ذي دخلتها بالذكاء الاصطناعي، مش قصد، أما دخلتها بالذكاء الاصطناعي. نزلت على ذي منزلتش على ذي، فوالا دخلتها بالذكاء الاصطناعي هكا ولا هكا. خسرتها، نحط 90 دولار على داون. لما حلا انا اخترت داون هو حط اب روا، معناها انا ما كنتش ناوي نحطها. لا 90 270 270 على الداون. نعاودو 270 واحدة أخرى. رجعت نفسها، نعاودو 270 واحدة أخرى. 270 في 3 نحطو 1000. هاي 1000 دولار على الداون. 1000 واحد آخر على الداون. نزيدو 1000 واحدة أخرى على الداون. باهي نرجعوا تو ل50 دولار على بول. هنا كيف قلت لكم ماهيش احسن ما فما. شفت كي تبدا لك كي بريود كي ماهيش احسن ما فما. شوفوا مثلا جولد، اوكي الجولد عندنا داون. يلا 50 دولار على الداون. خسرت 150 دولار على الداون. خسرت 450 نورمال. باش نحط 500 دولار على الداون. 500 واحدة أخرى على الداون. 500 واحدة أخرى على الداون. نعاودو 500 واحدة أخرى على الداون.
نزيدو 500 واحدة أخرى على الداون. أوكي، هكا الولاد نورمالمون بدينا ب9000، بدينا بقضية ب9144، توا عندنا 9320. سيدي جا ربحنا أكثر من $100. المشكلة اللي انا مش لقتش بروحي يفوت $100 وما شديتش بوز، دونك اوتوماتيك وقعت نجري في اني نحب نرجع فلوسي. ونعاود نقول شفت الربح يولي ساهل، والله العالي العظيم يولي ساهل كي يبدا عندك مونطون كبير. فكما قاعد تشوف قدامك معناها شنو صار قدامك في الفيديو. سينو نرجعوا $10 لهنا، وراه نعاود نقول المونطونات الكبيره هي اللي تحميك، والله العلي العظيم، والله عن تجربه شخصيه، والله العلي العظيم يا شباب، المونطونات الكبيره هي اللي تحميك. الباقي قرارك الشخصي، معناه مش كيما واحد شي يصب $200 باش يبدا يديه على قلبه، فهمتي، نجم يخسر. مش كيما واحد شي يصب $2000 مع الموقع باش يعطيك بونيوس، حتى $200 باش يعطيك زاد بونيوس. لكن انا ننصحكم ديما بحاجه، حاجه نحبك تربح خويا، من الاخير نحبك تعيش في الريسك، نحبك تربح، تبدا حتى كان تخسر باقي لقاك شاو كان نخدم اليز ولا اني خسرت 500 بعديك رجعت ب 500 تك تك 50 150 درجني. حتى في اللي كارار اللي صاروا لي هذاك $270 خسرتهم، ضربت فلوسي في وحطيت 1000 ودخلت 1000 خسرت 2000 الاخرين ربحوا ورجعت. فهمت معناها؟ ما تحيرش كي يبدا عندك فلوس كبيره، راك ما تحيرش. اللي برومو كيما قاعد تشوف ان لوك نيو لوكيشن موجوده، لي برومو الكل عندنا كاب تاون طياره على الاخر يعطيك 100% بونيس. لي كود برومو شباب راهم طياره كيما قاعد تشوف، ال 100 تولي 200، 1000 تولي 2000، 10000 تولي $20,000. شو مثلا كي باش تصب 1000 انت لهنا يطلب عليك 50,000، 50,000 شو اسمه، 50,000 تورن اوفر. 50,000 تورن اوفر شباب، تعرفش معناه 50,000 تورن اوفر؟ انت بطبيعتك قاعد تخدم. انا اليوم بركه تو بعديك نصوركم قداش عملنا تورن اوفر كان نرجعوا لهنا اليوم بركه. البارح سي ديجا صورت لكم وريتكم البارح نهار 25 قداش عملوا 21,000 تورن اوفر. 21 معنى كي يوصل عندك مونطون كبير انت ما عادش تخاف من التورن اوفر، خاطر انت ديلي تخدم، يوميا تخدم، يوميا قاعد تخدم. ونعاود نقول راهو اللي يدخل الدومين هذا نتاع الانترنت ماهوش مخه باش يربح في $10 و$20 ويخرج. اذا كان مخك باش تربح $10 و$20 برا امشي للقمار. اما انت لازم يكون مخك دخلت ب1000 تحب تخرج ب21,000، تحب تخرج ب30,000. لوجيك على الاخر وايزي باش تتعمل، خاطر ال1000 نتاعك انت من الاول باش تبدا تخدم واحده 1% 2%، 1% 2%، وقت اللي توصل 3000 تولي تعمل اوبجيكتيف نتاع $100، نتاع $75، تخليها فيكس كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم. بطبيعتك فك البريود هذيك قاعد تعمل في تورن اوفر، من بعد تجيك بريود تنجم تخسر فيها بالانس برشا وبعديك ترجعهم. فك الخساره والترجيع سيدي جا تعمل في تورن اوفر. فهمت كيفاش؟ وانت اونتر تون مثلا نقولوا نحن انت وصلت $10,000 وما عملتش التورن اوفر هذيك، ما عملتهاش، ما وصلتش انا $50,000، وصلت مثلا عملت $30,000. باش تنجم تخرج فلوسك الكل كاملين من البالانس كامله لازمك تكون عامل $50,000 وفوق باش تخرج فلوسك كامله. باش تخرج انت اضطريت انك مستحق فلوس في الدنيا تحب تخرج فلوسك، ومش بالضروره تخرج فلوسك الكل. وانا واحد من الناس دخلت ب1000، انا عندي في البالانس 8,000 مثلا ولا 10,000. يقول لك الموقع رانا نقسم معاك، توافق انت تقول له انا اعطيني يا خويا 3000 زايد، اعطيني معناها 1000 دخلت ب1000 باش نجبد معناها البالانس بتاعي وليت 10,000. يقول لك نقسمه معناها باش تاخذ انت 5000 والموقع ياخذ 5000. يا حب مرحبا، انا مزروب وما عملتش التيرن اوفر نتاعي، نقسم مع الموقع. فهمت كيفاش؟ معناها نعاود نقول راهو التيرن اوفر ماهوش عاجز، ماهوش عاجز. راني تصرفت انا قبل، وصلت ما عملتش تيرن اوفر وخرجت نص نتاع فلوسي، وصلت عملت تيرن اوفر وخرجت فلوسي، فما حتى مشكل. هكا وهكا تصير لقطات. لكن هو البونيس هذا فاش ينفعك يدوبل لك البالانس نتاعك باش يخليك تنجم تخدم في حاله انك خسرت تنجم ترجع فلوسك. خاطر نعاود نقول انك كي يبدا عندك مونطون كبير ديما في الحفظ والامان. فهمتوا الفازة؟ برشا عباد ما همش فاهمين لي زاستوس الموجودين في التورن اوفر، ما همش مصدقين. خويا تحب تخدم بالتورن اوفر، تحب تخدم بالبونيس، اقرا حساب راهو فما التورن اوفر. ما تحبش تخدم بالتورن اوفر، صب من غير بونيس، سهله على الاخر. تجي تنزل لهنا. على فكره راهو هذا البونيس هذا يوفى نهار 30/7 اليوم 26، وهذا يوفى نهار 2/8 واليوم 26/7، وهذا يوفى نهار 9/8. مثلا نختاروا هذا كي كاب تاون، مثلا نجيب باش نصب نختار اي طريقه، نختار يو اس دي تي كي ونحي مثلا كود برومو، نحي فسخ، نحط 1000 باش توصلني 1000. ال1000 نربحش فوق منها 200،
نربحش فوق منها 300 نخرج فلوسي كاملة. هذايا كيفاش كي تحب من غير تيرن اوفر وتربح فلوس كاملة. لكن نعاود نقول راهو راس خويا والله العالي العظيم نحلف بربي، والله العالي العظيم تنجم تخسر فلوسك من غير بونus، مش كيما كي تكتب البونus متاعك تولي لك الدوبل متاع فلوسك. هذا انا شنو قلت لكم، هذا انا شنو ننصحكم. في الاخر بكل راني لا نجي نحكي معك بريفي، لا نبيع لك كورس، لا نقول لك اشري من عندي، لا نقول لك نبيع لك، لا نقول لك حتى شيء. انا اخوي ماكس متاعي فيديو نوريك فيه شنو صار في الديلي متاعي، نوريك راني انا نخدم على الموقع ذا كيفكم. راه الطياره الموقع ذا الطياره على الاخر، اللي يحب يخدم مرحبا، اللي ما يحبش يخدم هو حر. اللهم اني بلغت. جاكم كومنتار شجع باش نكملوا نتقابلوا فيديو اخرين. ما تنساوش تفرجوا في الفيديو متاع البارح، والى اللقاء.